السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ما تنساو يا خوتي تشاركوا في القناة وتعاونونا بالإعجاب باش تشجعونا. بغينا نوريكم واحد الكيفية باش ما يتفقس لكم البيض، باش ما يبقاش يتفقس لكم البيض بحال هكا. فكرة بسيطة جدا، غدير البيض بحال هكا، حطيتيه بالماء ونقص الغاز، نقص عليه الغاز مزيان، خليه يطيب بشوية هكا، نقص البوطه ما تبقاش تجهدها مزيان، وتزيد واحد شوية ديال الملحة فوق منه بحال هكا، شوية ديال الملح هاك، وتنقص الغاز مزيان، ما تخليش يكون مجهد، غير يطيب الماء نقص البوطه ودير شوية ديال الملحة صافي. ها انت خرجتي من المشاكل، كيخرج لك البيض ما مفقوس ما خاسر ما والو. شتي ها هو.